السلامة مرة أخرى. الفيديو هذه باش نشوفوا فيها الكونتينيتي. الكونتينيتي فيها دو بارتي. دونك البارتي الأولى كونتينيتي سور ان انترفال، كونتينيتي سور ان انترفال، والا زاد السؤال ينجم يكون يقولك ديتيرميني لو دومين دي كونتينيتي. دونك دومين دي كونتينيتي، والا اسكو الفونكسيون هذه كونتينيو في الانترفال هذا ولا. دونك نعطيك جميرة لهنايا الكونتينيتي سور ان انترفال باش يكون الجواب عليها نجم تقول ريدكسيون. الريدكسيون هذه بازي على شنو؟ نبداو عندنا توت فونكسيون كونستانت او بيان لينيير والا افين والا بولينوم، هذا من كلهم شبيهم راهم كونتينيو سور توت ار. دونك ما عنديش مشكلة في الكونتينيتي. كي نقول فونكسيون كونستانت شو معناها؟ معناها اف دو اكس يقال عدد، اف دو اكس يقال الفا، اف دو اكس يقال 5، اف دو اكس يقال 6. دونك هذيك فونكسيون تسمى كونستانت. كي نقول فونكسيون لينيير معناها اف دو اكس يقال ا فوا اكس، وفونكسيون افين هي سو لا فورم اف دو اكس يقال ا اكس بلس ب. بيان سور فونكسيون بولينوم هي اللي بالبويسونس معناها سو لا فورم. دونك نقول بولينوم de degré n, donc sous la forme anx à la puissance n plus حتى كي نوصل للأ زيرو. دونك هذولا أنواع لي فونكسيون اللي ديفيني سور توت ار. اللي بعدها توت فونكسيون راسيونيل. كالعادة راسيونيل شو معناها؟ معناها هي فونكسيون بولينوم نقسمو فيها على بولينوم آخر، هذه راهي continue sur son domaine de définition. Donc toute fonction rationnelle est continue sur son domaine définition. Domaine définition اللي هنا في كتاب de fonction rationnelle شنو يلزم البولينوم اللوطاني يكون différent de 0 tout simplement. اللي بعده أي fonction sous la forme f sur g وقتاش continue. donc كيف نقول fonction f sur g معناها فونكسيون على فونكسيون، مش بالضرورة بولينوم على بولينوم، مش بالضرورة راسيونيل. دونك راسيونيل هي فونكسيون كما نقول ان كا بارتيكولير من اف سور جي. دونك نشكون من الفوق راديكال راسين، من اللوطا فالور ابسولو اتسيتيرا. دونك هذه وقتاش كونتينيو. دونك شنو لي كونديسيون اللي لازمهم يتوفروا فيهم؟ سي سيلمون سي لازمنا نفيريفي انو اف اي جي الاثنين كونتينيو اي جي لازمها تكون ديفيرون دو زيرو. Il suffit توفر لو دو كونديسيون هاكم ولا لي تروا كونديسيون هاكم انو اف و جي الاثنين يكونوا كونتينيو و جي ديفيرون دو زيرو، راهي لا فونكسيون اف سور جي اي كونتينيو. اللي بعدها نتعداو الفونكسيون راديكال اللي هي راسين. دونك راسين دو اف وقتاش كونتينيو؟ سي اي سيلمون سي اللي تحت الراسين اللي هو اف لازم يكون كونتينيو بلس اللي تحت الراسين يكون سوبيريور او ايكال زيرو. دونك توفر لي دو كونديسيون هذم تعطينا الفونكسيون راسين اي كونتينيو. اللي بعده بصفة عامة سي اف اي جي دو فونكسيون كونتينيو عندنا اف بلس جي اف موان جي والا اي كومبينيزون لينيير بيناتهم بصفة عامة، مثلا الفا اف بلس بيتا جي اف فوا جي، هذول كلهم سون continue. Si f une fonction continue, alors alpha fois f à la puissance n, la valeur absolue de f, هذم كلهم زادا sont continus. هذا شو معناها continuité sur un intervalle وإلا continuité ou bien domaine de continuité. donc basé على البارتي هذه. نعمل exemple كالعادة. كيف ناخذ par exemple premièrement f de x égale 10x à la puissance 6 moins 4x à la puissance 5 plus 2x à la puissance 3 moins x plus 1. هذه شو نوع الفونكسيون هذه؟ c'est une fonction polynôme. donc اللي نعرفو fonction polynôme donc domaine de définition equat égal c'est tout r. حاجة أخرى هذه قلنا f une fonction polynôme. donc les fonctions polynômes ولا الكونستانت ولا اللينيير كلهم ما يعملناش مشكل، معنا فيهم حتى مشكل. donc est une fonction continue sur tout r.
بطريقة أخرى domaine définition هو بيدو domaine de continuité equity égal à tout R. graphiquement كي نقولو fonction continue شنو معناها؟ دونك في الكورب دونك نحاولو ناخدو دو كورب مثلا الفونكسيون هذه وناخدو الفونكسيون هذه. دونك continue معناها الفونكسيون ماهيش مقصوصة continue اسمها على جسمها continue متواصلة ماهيش كونتينيو ولا ديسكونتينيو فما رابتور فوالا هنا فما رابتور يقول لك كونتينيو اذا كان معناها وقتاش فونكسيون كونتينيو اذا كان نصور الكورب بالكل ما غير ما نهز يدي بار كونتر لهنايا اوبليجي باش نصور بارتي هذه اوبليجي باش نهز يدي باش نجم نكمل الكورب دونك هذه كونتينيو وهذه ني با كونتينيو. ناخذ اكزامبل اخر في الدومين دي كونتينيتي دونك دوزيامون ناخذ f de x égale à x moins 1 divisé par x plus 3. Donc, c'est une fonction rationnelle. On a dit toute fonction rationnelle, est continue. Donc, continue sur son domaine de définition, si x plus 3 est différent de 0, signifie que x est différent de moins 3. D'où domaine de continuité égale domaine définition égale à R privé de moins 3. Notre fonction radicale, troisièmement, f de x égale la racine de x au carré, مثلا, moins 4. Donc, la fonction radicale ou la racine, وقتاش continue, يلزم اللي تحت الرacine يكون continue. Donc, هنا عندنا x carré moins 4. اللي هو شنو نقولوا x, on associe x au carré moins 4. C'est une fonction polynôme. Madame un polynôme donc continue sur tout R. باش تكون الفونكسيون هذه continue لازم اللي تحت الرacine اللي هو x carré moins 4 يكون strictement positif. Plutôt supérieur ou égal à 0. Donc supérieur ou égal à 0. Donc كي نقولوا supérieur ou égal à 0 يعني حاجتي بها بوزيتيف معناها هنا باش نعملوا لو تابلو دو سيgne de x carré moins 4 x carré moins 4 كان لاحظت كيما تحب تخدم par exemple نقولوا احنا x carré moins 4 شوفها وقتاش égal à 0 هي égal à 0 si et seulement si x au carré égal à 4 معناها هي اما x égal à racine de 4 اللي هي 2 ou bien x égale à moins racine de 4 اللي هي moins 2 donc نجمو نخدمو كيف ما هكا ou bien نجمو نستعمل لو فات انه كان تلاحظ انه x كاري هذيك دونك تقعد على روحها والكاتر نجمو نكتبوها 2 او كاري دو تال فاصون شو اللي عندنا x كاري moins 2 كاري اللي هو البرودوي ريماركابل a moins b fois a plus b اللي هي égale à x moins 2 fois x plus 2 donc سانيول وقت ال x égale à 2 ولا x égale à moins 2. المهم تلقى طريقة باش توصل بها تلقى لي سوليسيون لقينا الاكس 1 ولقينا الاكس 2 دونك نجم نعمل مادام حاجتي بها سوبيريور ايكال 0 نجم نعمل تابلو دو سيني في الكا هذيا اكس او كاري موان 4 نخدم من الموان لانفيني حتى يكشي لي بلوس لانفيني نحط لي دو سوليسيون اللي هي موان 2 اي 2 نحط من صغير لكبير هذا سي ان ترينوم سيكون دوغري اللي بجنب الاكس كاري اللي هو 1 دونك سي بوزيتيف وقلنا لنا ولنا سيني دو ا دونك بوزيتيف وفي الوسط سيني دو موان زا ولا موان سيني دو ا سي نيجاتيف دونك احنا قلنا انه حاجتو بها كونتينيو لي كونتينيو سور تو تير حاجتو بها بوزيتيف دونك هي بوزيتيف في الانترفال هذا وفي الانترفال هذا معناها من موان لانفيني حتكشي لموان 2 ومن 2 حتكشي لبلوس لانفيني دونك تو سامبلومون الدومين دو كونتينيتي اكواتيغال هو الانترفال من الموان لانفيني موان 2 union l'intervalle de plus l'infini. شوف exemple آخر. Donc quatrièmement ناخذ exemple آخر f de x égale حالو ناخذ quotient x au carré plus 2x plus 3 divisé par la racine carrée de 2x au carré plus 5x plus ولا moins 7 نخليوها هيك دونك هذه sous la forme f sur g f sur g وقتاش continue يلزم ال f continue و g continue ونزيدو عليها g لازمها تكون différent de 0 دونك هذه هي ال f تاع الفورمول وهذه هي ال g نبداو pas à pas x on associe x au carré
plus 2x plus 3, c'est une fonction polynôme. Polynôme شو معناها؟ donc وقتاش continue؟ donc continue sur tout x. هذه ال f. بالنسبة للدينوميناتور donc عنا راسين c'est une fonction radicale. شوف اللي تحت الراسين ساعة x on associe 2x au carré plus 5x moins 7 نفس الشيء c'est une fonction polynôme donc elle est continue sur tout r. يلزمني نشوف توا وقتاش هذا بوزيتيف معناه كالعادة حشنا بالتابلو دو سيني. هذا c'est un trinôme second degré. A égale à 2, B égale 5 et C égale à moins 7. Donc نلاحظ 2 plus 5 moins 7, c'est 7 moins 7 égale à 0. Donc directement x1 égale à 1 et x2 égale à C sur A اللي هي moins 7 sur 2. خرجنا les solutions. نجمو نعملو facilement توا التابلو دو سيني. عندنا x ou bien 2x carré plus 5x moins 7 s'annule en moins 7 sur 2 1 لأنه ولينا عندنا signe de A اللي هي بوزيتيف ولهنا signe de moins A. دونك يظهر لي ولات واضحة الحكاية. قلنا حاجتو بها بوزيتيف دونك هي بوزيتيف في الانترفال هذا وفي الانترفال هذا. دونك هنا البوزيتيف ولهنايا البوزيتيف. شو معناها الانترفال هاك اللي هو جاي من الموان لانفيني حطيكش الموان 7 sur 2 وماشي من الان حطيكش البلوس لانفيني. دونك بالنسبة ليا 2x au carré plus 5x moins 7, elle est supérieure ou égale à 0 si et seulement si x appartient à l'intervalle moins l'infini moins 7 sur 2 ignore l'intervalle من الان حطيكش البلوس l'infini. ما le domaine de continuité اش باش يكون؟ قلنا حاجته بالفوقاني continue elle est continue sur tout r. اللوطاني continue donc هو continue في الانترفال هذا الكل اللي هو moins l'infini moins 7 sur 2 union 1 plus l'infini fermé الاثنين. حاجتنا بها différent de 0 وهي وقتاش يقال 0؟ هي يقال 0 لأن ويقال 0 لأن معناها tout simplement باش نحيو من الدومين باش نحيو ال moins 7 sur 2 وال 1. alors domaine de continuité اش باش يكون؟ donc le domaine de continuité à côté égal هو l'intervalle moins l'infini moins 7 sur 2 ouvert union l'ouvert من الان حطيكش لي بلوس l'infini. donc هذا هو اللي حبيت نوريه لكم في الفيديو هذه. الكونتينيتي كما قلت لكم فيها دو بارتي. عملنا اليوم البارتي الاولى نعمل شويه ريكاب اللي هي تو سكي domaine de continuité والا montrant ou bien étudiant la continuité de f sur un intervalle. donc هي بازي على شنو؟ هي بازي على الريدكسيون هذه. عرفنا انه فونكسيون لينيير وكونستانت وافين وبولينوم وكونتينيو كلهم ديفيني et continue sur tout r. fonction rationnelle elle est continue sur son domaine de définition. donc la fonction rationnelle continue sur son domaine de définition. domaine de définition معناها لازم الدينوميناتور يكون différent de 0. fonction بصفة عامة quotient f sur g يلزم ال f و g continue والمقام اللي هو g لازم يكون différent de 0. la racine de f وقتاش continue لازم تحت الرacine يكون continue et positif. ولهنا bien sûr إذا f و g sont continus السوم والبرودوي والديفيرونس والفالور ابسولو كلهم sont continus. شفنا quelques exemples. هاكي وريتكم كيفاش الريدكسيون تصير باش نخرجوا دومين دو كونتينيتي. نتلاقى ان شاء الله في الفيديو الجايه باش نوريكم كيفاش نعملوا كونتينيتي في بوين.